قلت لك إني رح أوصل لك. زدت سلاحك. وين سيف ده؟ عم بقول لك وين سيف ده؟ ليك جوا. فيدات، مو قلت انه سيف ده هون؟ كانت هون. اصحك اصحك تكون أذيتها وعم بتحاول تكسب وقت. وأنا حابب أطمن على طيار. أصحك تفكر تأذيه. سيف ده وين فيدات؟ قلي سيف ده وينه؟ استعجلي يلا. شبك ليش وقفتي؟ ليش جبتني لهون؟ فكني فورا، فكني يلا. قلي فيدات، شو عملت بسيف ده؟ أنا كنت صريح معك من البداية، إذا أنت بتخلص على طيار هاي البنت ما بترجع. الشيء اللي سمعتيه رح يخليني اضطر اني اقتلك. هذا قدرك وهون نهايتك. لا، أنا ما سمعت شيء، صدقني أنا ما سمعت شيء. ما في حدا هون، ساعدوني، حدا يساعدني. افتلي. مشان الله حدا يساعدني، ساعدوني. سيف ده. انت شو بدك مني؟ انا شو عملت لك؟ معلش بدك تسامحيني، أنا ما كنت ناوي أقتلك، بس هلأ أنا مجبور لأنك سمعتيني وكشفتيني كمان. حدا يساعدني، ما حدا هون. لك اخرسي، ساعدوني، عم بقول لك اخرسي. سيف ده. سيف ده. سيف ده. سيفدا لا تخافي، مسكتك. تعي لا تخافي. يلا. لا تخافي، أنا معك، معك. مت من الخوف. سيفدا ما تخافي طول ما أنا جنبك.